المعلم اسماعيل والسي عبد الحكيم بيحيدوا الكيلاس. حلينا باقي ما شفتوش. انا قلت لكم الكيلاس غتلقاوهم بوري ها انتم. اييه ها حيدتي شوف، قولي لي القضيه مشيتي للعرس قلتي بغيت تغني. خويا انا دابا بديت نجي قدام تعرف بين نغني واحد الديسك بواحد العرس. اييه وكل شيء عباد الله تيشوفوا فيا. وشديت الميكرو هذيك المزيكا اللي كنت نحفظ نسمعها هربات الله ما بقيت لقيتها بالله. خوتي اسماعيل ما عمركم عرفتوا راه دابا بديتو تعرفوا. كاين اللي تيعرفوا الميرسيدس هذا نجمع راه الدراه معايا شريكي وكل شيء. ما شاء الله الله خويا صاحبي خويا هذا ماشي صاحبي. الله ييسر. السلام عليكم خوتي المغاربه، كي دايرين بخير؟ هانيه الصحه الاحوال. كما تعرفوا خوكم الصحراوي يلاه وصل ليه الاجل باش يدير القناه، وراه جا عندي خويا كمال. وهذا الفيديو هذا غادي تلقاوه عند خويا كمال قناه كابتن كمال. غادي تلقاو عنده هذا راه عيا معايا، ولكن دابا الحمد لله وصل الاجل باش ندير انا هذه القناه وتعاونوا معايا خوتي وتبارطاجيو هذا الفيديو. وراه السي كمال جا على غفله، مع تنقول ليه اليوم غدا جا على غفله لقاني حل واحد الكيلاس ديال المرسيدس. وراه انا كاين انا والشريك ديالي اللي هو اسماعيل، والشريك راه ديما بيكون معايا في القناه. معلم كي كنت انا معلم ميكانيسيان حتى هو، كي كنت انا ولا كي كان هو، راه ديما القناه ان شاء الله. وحاولوا تبارطاجيو هادي وتعاونوا معايا خوتي، الله يجازيكم بخير. السي عبد الحكيم، نعم بالنسبه قلتي كانت الفرصه اليوم عرفتيني على سي اسماعيل. مرحبا. وبالمناسبه باش يعرفوا المتابعين ديال قناه كابتن كمال بانه سي اسماعيل معلم ومختص في المرسيدس، وحنا اليوم كنقلبوا ديما على المعلمين المختصين سواء في مرسيدس في بيجو في جميع السيارات، لان المتابعين كيبغيو يعرفوا معلومات يعرفوا بزاف الاشياء. وغتكون هذه فرصه سعيده، فرصه كبيره اللي غيتعرفوا الناس على سي اسماعيل ومن خلالك، لانه الشريك ديالك في الكراج غادي. وكانت كذلك فرصه كبيره لان لقيت لكم محلين واحد المرسيدس غتعطيونا على المعلومات على الكيلاس والمشاكل اللي في هذا المرسيدس، وكذلك واحد مجموعه ديال المعلومات والنصائح من خلالك ولا من خلال سي اسماعيل. قلتي لنا بان ان شاء الله هذه هي البدايه، هذا هو الفيديو الاول اللي غيكون في القناه ديالك. وطوع عبد الحكيم الصحراوي ان شاء الله اللي غادي تكون اسم القناه. اسم القناه بالنسبه نتوما سمعتوا الاسم ديال القناه هي اوتو عبد الحكيم الصحراوي. طبعا الناس المتابعين ديال القناه ديالي كنطلب منكم جميع المتابعين ديال القناه دخلوا واشتركوا في القناه ديال السي عبد الحكيم الصحراوي، اوتو عبد الحكيم الصحراوي. ديروا ليه اشتراك للقناه، فعلوا الجرس، حيت كاين بزاف ديال المسائل اللي غادي تستافدوا فيها لا من خلال لا ميكانيك. وبالمناسبه حتى هو مستعد الا احتاج شي واحد يشري سياره يتصل معاه، يمشي يوقف معاه ويشوف معاه السياره. اي حاجه احتاجتوها في هذا العالم ديال بيع وشراء السيارات راه هو موجود. وحنا ديما كنا كنقولوا هادشي بان راه خصنا الناس اللي يخدموا معنا في هذا المجال، خصنا الناس اللي معقولين، الناس اللي عندهم خبره وعندهم تجربه في هذا المجال. واليوم جات الفرصه مع السي عبد الحكيم باش نديروا باش يفتح قناه جديده في اليوتيوب، ومن بعد ان شاء الله غتكون صفحه على الفيسبوك وبزاف ديال الاشياء. الله ييسر ليه الامور. لا حتى حاجه ما سهله، وكل شيء تيبي بشويه بشويه. وحاجه واحده اللي كيتسناو وتنتظر منكم السي عبد الحكيم هي الدعم والتشجيع. هادشي اللي كاين والبارطاج اللي بين المعلومه، نتبادلوا المعلومات. وانت السي عبد الحكيم تنتظر حتى هما السي عبد الحكيم تينتظروا منك واحد مجموعه من الفيديوهات. فالقناه خصك تعمرها واحد مجموعه من المعلومات وفيديوهات، بارطاجي معهم جميع المسائل اللي متعلقه بلا ميكانيك. الا كانوا السيارات المعروضين اللي بعتهم بارطاجيهم مع الناس. اي حاجه كان شي معلومه ما تخباش على الناس، وان شاء الله غادي ييسر لك الله. ندوزو عند السي اسماعيل المعلم ديالنا. فين هو السي اسماعيل؟ فين هو السي اسماعيل الغزال؟ صح مبروك هذه السي اسماعيل. الله يحفظك. اول مره غيكتشفوا المتابعين ديال قناه كابتن كمال المعلم اسماعيل، وديما الضحكه والابتسامه في الوجه ديالو. السي اسماعيل بغيت نشارك مع المتابعين اليوم واحد السيد اللي معلم في المرسيدس، وان شاء الله غادي يحمر لنا وجهنا. والناس هما اللي غادي ينقطوا لك، يعني الناس اللي يتعاملوا معاك وغيصلحوا عندك، انك انت معلم ممكن تعطي النصيحه وممكن تعطي المعلومه للناس وانت جالس هنا في مراكش، وواحد كاين في وجده ولا كاين في اكادير ولا في اي مدينه. فهذا هو علاش بغينا نوصل لكم للناس. لونتيجين دابا ان شاء الله باذن الله بهذا الطوموبيل بلا الترموستو وبيت ديال لونتيجين تحل كاع الكيلاس. انت تقول لك الكليان جوان كيلاس، ومن تحل الكيلاس تلقاه بوري. اييه اجي السي كمالوا لك واحد الكيلاس ديال الواحد. علاش قلت لك انا ديك القضيه هذيك الكلمه ديال قبيله تقول لك الكليان تيقول لك راهي الجوان ديال الكيلاس. اييه وني من تحل الكيلاس، من تحل الكيلاس تتلقاه تيقول لك الكليان راهي جوان كيلاس. وني تنقول لك من تحل الكيلاس تلقاه بوري. النصائح اللي عندها النجمه ولا بينزو تحماق عليها. حاولوا الماء الروبيني راه ما خدامش. لونتيجين دوريجين
انتم شوفوا الماء الروبيني اش يدير، هادي راه مرسيدس تا هو. اييه هذا السي كامل. اييه شوف الكلاس كي ولا هذا الماء اللي كالو. دابا هذا الشيء اللي كتقول دابا لي كومبريسيون السي كامل النفس تدورنا هنايا، أييه. اون فوا تدورنا هنا الماء تيدور هنا. شي دابا بحال هاد اللعيبه هادي صافي تيمشي واحد شويه ديال النفس تما ترمي لك دابا الماء. جوان كيلاس كيكون هنا دابا هادي التحفرات فرات لحقاش يدير هاد الشيء الماء الروبيني. هنا كيولي السخونيه كيولي ودابا هاد الكلاس السي كامل باقي ما شفتوش، غادي نجبدو لك دابا وتلقاه دابا هذا 20 ودابا السي كمان انت مازال ما تحلش هذا الكيراس هذا أييه. باش نوريو زعما المعلومات. هي حنا دابا ما حنا في السخونيه تنهضروا في السخونيه، والا وجدنا هذا الكيراس كنبدلو اسماعيل. يعني كنهضروا على مشكل ديال حيت هو السخونيه في معلم المرسيدس. تنهضروا على المشكل المرسيدس. اول حاجه الترموستار هو مشى معاها لقى الدوري تقادها، السخونيه تقاس فيها الكيراس، ولكن بقى تابعها حل الرادياتور تجيب وشا فهمتيني. الترموستار لقاها محيده ولا سد لها واحد الثقبه، ولكن السخونيه باقي فيها تتجمع البريسيون في دوك لي دوريت تيكونوا عندها مجموع النفس والسخونيه تطلع بزاف ممكن اذن راه الكيلاس راه هو دابا حنا تنحلوا في الكيلاس، ودابا راه عطاه معلومات على هذا الكيلاس بلا بيكون البولاج في هذا حتى هو 90% يقدر يكون. انا غنحلوه دابا وغنكتشفوا كيفاش دير هذا الكيلاس. إن شاء الله. وبالمناسبه سي اسماعيل، يعني بالنسبه لك انت اي مرسيدس كما كانت الكلاس ديالها موجود ياك ما عندناش المشكل هذا. الله يجيب باذن السلامه. اليوم حنا معنا معلم متخصص في المرسيدس. الله السي يسلمك. كمان غادي نعطيك واحد الموتور سبرينتر ديال الفراشه ديال 5 الملايين، غادي نصيفط لك التصاورات حتى هما ان شاء الله وشوف الخدمه كي دايره. ان شاء الله. وحنا راه شوف ماشي بغينا غير نوقفوا هكا، بغينا الا كان عندك شي موتور ديال مرسيدس سواء في الحلان ديالو، يعني اللحظه اللي غادي تكون غديمونطيه منين تحيدوا من السياره وتهبطوا لتحت باش تحلوا وتديه للتورون، غنصوروا العمليه من الاول حتى الاخر. وهذا الشيء اللي بغيتكم تبارطاجيو في القناه ديالكم اللي هي اوتو عبد الحكيم الصحراوي، جميع المعلومات سواء في المرسيدس ولا في جميع انواع السيارات. وبالاخص ملي كنقولوا المرسيدس راه كنتكلموا على واحد السياره اللي كاين العشاق ديالها عبر العالم. الصنعه راه كاينه الحمد لله، واسماعيل راه ما يبخلش عليكم باي معلومه وباي اللي كان اي طوموبيل نوفو لاسيان اي موديل فيها راه بجد الله غادي يكون داكشي مزيان ان شاء الله، يكون على خير ان شاء الله. وهي بالنسبه ل 250 معروف على شويه في الاستهلاك ديال المازوت كتسمعني زيد شويه على ال 220. زيد شويه. لا 220 الفرماجه الله عمرنا الدار كونسوماسيون مزيانه باش يعرفوا المتتبعين هذا موتور 5 تنجي كثره واحد جوج 3 4 5 يعني هذا فيه 5 ديال السيلندرات 4 5 هادو ديال لاد ميسيون. وهنا راه كاينه لي شاكمو هادو هما ديال لاد ميسيون. هادي بومبات المازوت، البومبه كتعطيك نيت. لا كنت جمعت 3 الماطر في ليله واحده 4 ديال 240 كامل. صنعاء شنو قلت اسماعيل؟ صنعاء بحر. صنعاء بحر هكاك. فانتم كتسمعوا بان اسماعيل قال لكم صنعاء بحر، وحنا بحكم انه عارفين الصنعاء وعارفين الخدمه، فاكيد اي حاجه كنعرفوها اليوم تدوز واحد السنوات كنكتشفوا بانه ما عرفنا والو، بالعكس راه كاين شحال من حاجه كنا ما عارفينهاش. سي عبد الحكيم بغيتك تجاوب دوك الناس اللي متطفلين على المجال وتيجيو وكيدويو في هذا القطاع، هما ماشي ولاد الصناعه ماشي ولاد الحرفه. شي نصيحه لهم يعني اشنو خصهم يديروا؟ انا بالنسبه للنصيحه ديالي تنقول لهم ودي تعلموا، استافدوا، خذوا المعلومه، ما كاين حتى شي حاجه. دير راسو صغير، خصو يدير راسو صغير. هذيك الكلمه اللي قلتي عجبتني، نقسم لك بالله انا ديفو صغير وتمشي نسول عليه. سبحان الله. انت دابا انت عبد معلم الحكيم يعني سنوات هذه وانت نقسم لك بالله صنعاء بحر. تيجي شي ديفو اللي ما ديفو عمرك حنا شفتي. البيجو ندفع ديفو صغير حمق وقت الميكانيسيان، وجينا لقينا حاجه بسيطه مشينا. هذه معلومه اخرى ان شاء الله غادي نتعرفوا نخدموا عليها بحال هذه المعلومه، وهذا التيفو هذا ان شاء الله غادي تشاركها معنا ان شاء الله. بسيطه وسهله بسيطه والله ما نقولها لكم دابا مفاجاه. صغيره دابا سي الطوموبيل الله مشريها الاستاذه مسكين الله مشريها موتو 206 بليس. ماشي مشكل، بغينا نعرفوا هذا التيفو، بغينا نعرفوا هذا ديفو المشكل والله ان شاء الله. في الفيديو الجاي غادي تقول لنا هذا المشكل ان شاء الله ديال هذا باذن ان شاء الله. الله. هي راه حلها وتجيبوا شي من هنا تحلى خوتي وتتجيبوا شي هذاك الوسخ اللي لقيتو فيها لوسخه كانت عامره بلوسخ. وهادو لامبراكامات المراكمات هذو تجي باقي مزيانه. ثم في هذه اللحظات هذه كتشوفوا بانه المعلم اسماعيل والسي عبد الحكيم بيحيدوا الكيلاس. ونشوفوا هذا الكيلاس من بعد ما تحيد واش فعلا كي قال السي اسماعيل انه الكيلاس غالبا غادي يكون واكل العصا. دابا انا كنشوفوا هنا السوميجات وبيستونات ياك. هو الكالكول علاش كنتهضر اسماعيل هو ضروري
وهذا الشيء هذاك الوسخ اللي كيبان التراب هذاك الماء. هذا الكركر هادو الاخوان الشيء هذا مخصنا مزاوق فيكم نصيحه اللي عنده البنز اللي عنده المرسيدس اييه عندها السكامل شوفوا هو هنا السكامل اييه ها انتم دابا هذا كاركر هذا هو الماء الروبيني هو اللي داير هادشي. تيجي انتم الاخوان شوفوا الطبق قداش كيتسدوا دابا يعني وريهم مزيان شوف لهم دابا الماء هذاك الماء والتراب تراب كون كان لونتيجي غنلقاو خضر زويون ونقيو ما نلقاوش هذاك الشيء. انتم نزادكم واحد الماده شوفوا دابا هنا المقراش ديال الماء ملي تيديروا فيه المقراش داك ملي تديروا فيه لما تيسخن شوف على كركر تيخليه تحت في القاع بحال هكا اللي بس السياره هذا ديالو الموتور هذا ولا هذه السياره المشكل ديالها هو الماء الروبيني. وهذا شوف البيستونات اللهم بارك كي دايرين هذا الموتور راه ما عمره محلول هذا الموتور هذا بالنسبه لاكورج ما فيهاش والو لاكوش انا جي نشوفوا الكيلاس دابا غنشوفوا المشكل كيلاش. هذا حنا باقي الكيلاس ما حليناش السيكل خلي واحد شي داخل ليه يدخل انتم الاخوان باش تعرفوها ما تلقاوش تخرجيش دابا باقي الكيلاس هذا هو هنا الكيلاس السي كمال نعم قدامي ويشوفوا الجمهور الكيلاس حلينا باقي ما شفتوش انا قلت لكم الكيلاس غتلقاوهم بوري ها انتم اييه ها حيدتي شوفوا الكيلاس الاخوان كي داير دابا حيدتي جوال الكيلاس لانه كان الجوان هذا هو جوال الكيلاس كياخذ الكيلاس الناس حيدتيه. ودابا كتكتشفوا معنا في هذه اللحظه بان هذا الكيلاس ما بقاش خدام. سير سي اسماعيل دابا على حساب الاخوان اللي قلت لكم قبيله يعني قبل الكيلاس باقي ما نحيدوش انا تنشوف غير هنايا اه ونبقى تنشوف هنا اييه تنشوف هنا انا على تنشوف هنا تنعرف كيلاس الله يعاون حكم التجربه حكم الخبره ديما حكم التجربه هذا ديالك الكيلاس هذا صافي. والكيلاس اللي قلت لك السي كمال باقي ما نحيدوش اش قلت لك غادي نلقاوه بحال ديال الام ال اييه بحال ديال ها انتم الاخوان دابا حنا عندنا المشكل اللي وريتك ديال الكومبريسون قبيله راه شوفونا ولدي راه اييه مسح تما هانتوما ها كتشوفوا انتم باش الناس هذا الشيء يستافدوا. تيخلي هذا الشيء الماء الروبيني شوفوا هذا الدليل ها هو كيلاس دابا السيد دابا هذا كيلاس مش هانتوما اجي شوف هنا شوف هانتوما. هذا النفس تجينا الماء تجربه ديما الدوري تيكونوا منفوخين ديما تيدوز لهم من ولكن دابا هاد بالمولى الطوموبيله اللي شراها يلاه شراها جديده يلاه شراها يلاه شراها ما جديده كانش فيها لونتيجي ما كانش فيها لونتيجين يعني السيد اللي كان كاسبها من قبل ما كانش كيدير لونتيجين لونتيجين دابا دابا بعدا ديجا هو الترموستا حيد لها الترموستا. كاين الغلط الاول انهم حيدوا الترموستا الترموستا بعدا ما كايناش ما كاين الموتور هو الترموستا والكلاس هو في جميع الترموستا. السيارات الترموستا تنصحوا في جميع السيارات سواء ايسانس ولا مازوت باش نعرفوا الناس اللي تيقول لك الترموستا راه ما خداماش. الترموستا ضروريه في السياره وضروريه لان هي كتعطي الحراره كيخدموا المناسبه للمحرك ديال السياره. دابا هذا الكيلاس غادي تاخذ واحد اخر في لافير ياك تماما تقريبا قلتي الثمن ديالو من 2000 درهم 2000 درهم 2500 درهم 2500 درهم مصاري. وغادي نقاتل باش نجيب كيلاس جديد خصني نجيب لما جبت كيلاس جديد ما كاين والو وراه ان شاء الله غادي تشوفوا امر ديالها كي داير وغادي تشوفوا كل يعني شيء الا بدلتي الكيلاس وبدلتي جوان كيلاس ضروري. وركبتي الترموستا ودرتي ضروري. لونتيجين السياره ما يبقاش فيها هذا المشكل. تماما نعطيها للكليان تنسيها مزيان تنسي لما تجربة. كانت 80 ما كاين والو مزيان. اشنو هذاك الشيء اللي في يديك هذا السي السي كمال هذا راه كي قلنا الصناعه راه ما محدوداش هاكا. الدريجه حتى هو بيستاشر زيد اخويا بغينا نعطيهم معلومات حنا- لحقاش هذا التيسك ديال واحد الطوموبيل ما غاديش نسميوها قليل هذا التيسك الفيريدو فيه هو اللي مين لا ممكن ولكن تسمي لنا اللي قال- السياره اللي قال شنو ميتو المشكله وفيها التمبرا قليل فيها فيها هذا فيها شي شويه التمبرا، ومولا على قد الحال كي تنقولوا على قد الحال وجا عندك هو باش يستاشر جا- معك وراني هذا تعرفك هنا لقينا- حتى ها هو التيسك دابا حنا كنشاركوا مع الناس كنشاركوا مع المعلومات. المعلومات هادو- حنايا المعلومات الرسول ما أيه. تيسرسرش هذا الرسول مع فيه كاين. جوج الموتات يا اما أيه. تيتشتت الرسول. يا اما الفيريدو تيموت فيه مرحبا. هذا الدرجه عندي لقيناه ميت فيه الفيريدو وما لقيناش هذا التيسك وانا نقول ليه غادي نصيفطك عند واحد التور هذه معلومه اخرى غادي ان شاء الله غادي نديرو عليها فيديو أيه. وصيفطو عند واحد التور هو يقادو ولكن ما مشاش عند هذاك التور اللي قاد اللي صيفطو عنده انايا خلى ليه واحد شويه العيب غير هو راه غادي يخدم اخوتي ها هو شنو هو العيب اللي خلى ليه؟ العيب هو اللي خلى ليه هو ما دارليش هذاك العبار اللي بيت انا شتيه مفروطي واحد شويه من هنا من الداخل أيه. ولكن خدام خدام هو وغادي يخدم لنا ان شاء ان الله شاء الله هذه معلومات حنا نتبادلوا مزيان. المعلومات الله الصناعيه يسر. بيناتنا مزيان. هادشي اللي كاين والتيسكا غادي يخدم بيوصلوا بالجي بيتر وغادي يخدم ان شاء الله الله يسخر لك الله يسخر المعلم مزيان. دابا هذا الكيلاس صافي حتى هو غادي يتلاح بحال هذوك الكيلاسات الاخرين اللي قدام كيلو شحال من مره مشيت عندنا كليان تاع لوتوريتي على السخونيه على السخونيه وهذا هو المشكل اللي تيخرج على الموتور. هذاك اي السخونيه دابا وكاين حاله عاوتاني حتى الكوبيور تا هو الكوبيور تا هو ما كانش معقود راه ماي تيسخن الطوموبيل يسخن الطوموبيل. ماشي يخلط بنادم يمشي يحل الكيلاس هذا هما اللي غادي يوصل اسماعيل هو اسماعيل اخوتي باقي مرتكب الارتباك بدل مرتك ما الارتباك شويه اسماعيل والسيدو راه لا سيدي
هذاك اش كتاكل السي اسماعيل؟ واش الشريحه اخويا؟ كيفاش كتاكل؟ الشريحه زوينه ودايزه بواحد شويه ديال الزيت محروقه وغادي وشي ديال الله. انا كاع مكريسي ابصارنا كلها ما شرب. هذا الكوبلور هذا تا هو راه تيشمت عباد الله اييه اللي بيعرفوا واش خدام هو يديماري اييه وشوف ويوقفوا بيديه. يوقف بيديك هي قيسين في الفرانه قيسين اذا تقيسو تيوقف اما خدامش. كان تيصوت راه مزيان حتى هو راه تيحرك الموتور. وهذا هو اللي ما فحالوش ما عندوش باش يشريه. اييه خليه يسكي. لا تندير لهم واحد العمليه تنعمرهم مزيان تيوليو ناضيين. تيولي ايوا ان شاء الله طلع السي كامل هو هنا لقيتها مخنوقه. مخنوقه. صيفط لك هذاك الفيديو اييه حليت قلت لها ان شاء الله غادي تكون مزيانه. ركبت الماء والله تيدور مزيان الماء ما تقبلوش. مابقاش كتقبلوا ديك قال ملي تيدور الماء في الرادياتور مزيان الماء ما قبلاتوش. ولا بان لا بريسيون فيه. صافي ولات قلت هذا الكيلاس قلت عبد الحكيم الكيلاس الله يرحمه. واخيرا المتابعين باش نختموا هذا الفيديو هذه هذه الحلقه. تشرفنا بالمجيء ديالك السي كمال واجب هذا. وحاولوا تدخلوا لهاد الفيديوهات تشوفوا عند خويا كمال كابتن كمال. لا مرحبا تشوفوا عنده راه غادي تشوفوا عندنا حتى في القناه ان شاء الله. كلشي المغاربه كلكم مرحبا. وراه دابا عند من هاد المغاربه اللي كترحب بهم عند من؟ عند اوطو الصحراوي اوطو عبد الحكيم اوطو عبد الحكيم الصحراوي ان شاء الله. مبروك إن شاء الله. غادي يطلعوا فيك وان شاء الله راه غادي نخليو لهم النوامر ديالي وديال اسماعيل غادي يكونوا ديما في سميتو راه بحالي بحال اسماعيل. الله يسر. راه هو راه صاحبي ولكن ماشي صاحبي اخويا. الله يسر. ايوا هادشي الله يستر. انا قلت لي راه غادي لقطنا الوقت. اش قلتي ليه؟ قلت لي البارح ملي قلت لك هادو اللي يرونوها قلت لي انا وقع لي انا وياك هكا قلت لي كاع نخاسمو تمشي ما غاديش نتلاقاك حتى الباب الدار غادي نتلاقاني في وسط الدار زيد ما غادي ندق ما غادي. راه النية هي كل شيء. النية هي الحال. هي الحال. وراه اي واحد خصاتو شي حاجه غتلقاو التليفون ديالنا تماك اي حاجه شي استشاره شي لعبه بحال هكا مرحبا من مراكش حتى كرسي في المغرب كله هو. مرحبا الله يسر. من طنجة للقويره. الله يسخر لكم. التحيه الصناعيه كامله السوادره داخل المغرب وخارج المغرب. يلا سيدي تبارك الله عليكم. الله يسر. الله يحفظك السي كامل.